Massa Nour, bonsoir. J'espère que tout le monde va bien. Serdouane, Massa Nour, Lemza, bonsoir. عواش المباركة بالصحة والعافية. فين وصلتوا في التوجات ديال رمضان؟ bonsoir حسان، بشرى، حنان. En attendant les autres, ما حدنا كنتسناو الاخرين الا عندكم دي كيستيون ولا دي سوجي بارابور لو ليدرشيب في هذا يعني الموضوع ديال القيادة في هاد الوضعية الخاصة ديال الحجر الصحي. تفضلوا كمسا هذا نوجدوا الأسئلة الإخوان الآخرين اللي غيلتحقوا بنا. دونك كيفاش عشتوا هاد الشهر الأول وكيفاش مستعدين إن شاء الله لهاد الشهر الثاني؟ شنو هما الوغ بالنسبة للأخوات والإخوان اللي معنا، شنو الانتظارات ديالكم؟ شنو هما المواضيع اللي تبغي تستافدوا منها ولا الاستفادة اللي تبغوا تخرجوا منها من بعد هاد اللايف هذا؟ مجموعات قريب. Merci Nzha. Je vois les commentaires. Très bien, bonsoir tout le monde. Merci Hicham. Alors, مساء النور أمل. Alors, je sais que la communauté ديال توتاك ما كتبغيش les slides, donc ما كتبغيش les supports de présentation. Mais vu qu'on n'est pas direct, qu'on est derrière des câbles et un ordinateur, donc j'ai préparé quelque chose quand même pour créer باش نكون عندنا شي حلقة وصل. كون كنا في هذا في اون سال غيال سا اوريتي ديفيرامون، يعني كنا غادي نديرو الورشه ولا الويبينار ولا الورشه فوالا بطريقه مختلفه. دونك منى تري تري بيان. الوغ هذا الموضوع ديال ليدرشيب بالنسبه علاش فكرت فيه ملي كنتحدث انا ولا الاخ رضوان، لانه ان ليدر شنو اللي غيميز قائد في هاد المرحله هذه، و واش هاد الوضعيه هذه لانها وضعيه عالميه دونك سي اون بانديمي، ça veut dire que c'est international que tout le monde subit هاد لا شوز. واش بغيت نعيش هاد الشهر ولا هاد الشهرين ولا هاد المده ديال الحجر الصحي بهاد الظروف ديالها بهاد الحيثيات ديالها، بغيت نعيشها سوبي او لا بغيت نخرج منها شي حاجه. دونك طريقه التعامل ديالي مع هاد الوضعيه كتختلف الا كانت عندي روح القياده. دونك سي جي ان اسبري دو ليدرشيب ça va changer ma relation avec هاد لا بيريود هادي. اسكو جو فودغي نخرج منها بواحد الاستفاده او لا كنبقى بواحد التدمر كنعاني من الحيثيات اليوميه. لذلك هذا الموضوع هذا تيل كو جو لي كونسو سي كو هذا الموضوع ديال لو ليدرشيب على ميزون كيفاش نسير وكيفاش كنتعامل مع العمل ديالي وكذلك كيفاش كنتعامل مع العائله ديالي. باسكو اaujourd'hui on se retrouve في الدار مع الخدمه مع الدراري مع الزوجه مع لي شارج ديال الدار لي شارج ديال الوليدات لي شارج ديال الخدمه حتى هي، كيفاش كنتعاملوا مع هادشي في كل يوم، وكيفاش شنو هو البرنامج اللي غادي نديرو ان شاء الله لهذا الشهر الثاني اللي حنا داخلين عليه، وخاصه كاين رمضان ان شاء الله. وكيفاش غنتعامل مع هذه الوضعيه هذه. وكنا كنتسنى شويه يجيو الناس اكثر لهذا لو لايف باش بور كون ديمار. الا عندكم شي سؤال نيزيتي با، دونك غتساعدونا باننا نديروا واحد الاطراء واغناء الموضوع.
دونك سي جمال اللي عندك شي سؤال مرحبا. اي لالا خديجه حتى هي. امال اسكو tu as une question par rapport au leadership في هاد لا بيريود هادي؟ الوغ هاد الموضوع ديال لو ليدرشيب تكتب فيه بزاف ديال الكتب لانه كان كيستنبط من تو سكي مانجمنت دونك تو سكي تسيير. ولكن اللي انا ملي كتلقى الابحاث والناس اللي كتكتب عليه خاصه من لو ديبي ديال لو سيكل ديرني يعني 1910 1920 حنايا هذا في يعني في لا كولتور اوكسيدونتال اي سيانتيفيك على الموضوع. كنرجعوا ابعد من ذلك في تراثنا حنايا العربي وتراثنا الاسلامي، وكان بيان سور خير مرجع وهو السنه النبويه الشريفه والرسول عليه الصلاه والسلام والصحابه، لانه هو القائد ديالنا اللي كنستوحيو منه يعني المثل. والحمد لله اوجوردي في المغرب بين بانه عنده واحد روح ديال القياده، لان تميزنا في التعامل ديالنا مع هاد لا بانديمي هادي. اي فيليسيتي اترافير لو موند الحمد لله في خلال الازمه خرجنا تعاملات جديده ايجابيه اللي مكنتنا باننا الحمد لله نكونوا سباقين في الحجر الصحي. دخلنا في الكونفينمون قبل من ما توصل الوضعيه للذروه، وكذلك خدينا صنعنا راسنا الكمامات، خدينا الاجهزه كذلك لي ماسك دوكسيجين لي ديزانفيكتور اوسي. دونك فريمون واحد l'exemple qui a pris, on a pris le leadership في l'Afrique alhamdoulilah et aussi par rapport à beaucoup de pays modernes. et هذا خير دليل بانه في وضعيه الازمه يمكن ان نتخذ من الازمه ومن يعني من العقبات ان اتخذ une position de leader يعني وضعيه ديال القائد. je pense غادي خصنا الان نقدروا نبداو. alors je commence à j'ai une connexion un petit peu longue, donc voilà, leader pendant et dehors du confinement, tout à fait. Et quelle différence? Alors en fait, comment utiliser le leadership comme un vecteur de développement personnel? Ok, c'est Saïd. Je partage avec vous, comme je l'ai dit, donc entre télétravail et famille, كيفاش أنني غادي نعيش هاد الوضعية هادي. Pourquoi je parle de la thématique hadi? Alors moi je suis coach en entreprise, je dirige aussi un cabinet une académie de formation en coaching, donc formation certifiante, وكان تعاملوا بزاف مع des managers، تعاملنا بزاف des managers. alors اللي بقينا كنخدموا معاهم حتى في هذه الوضعيه هذه. داكشي علاش جاتني الموضوع ديال ليدرشيب، لانه سي سون دي ديريكتور qui dirigent des équipes. en même temps كتقول لي مثلا اون ديريكتريس كتقول لي مي على ميزون راه عندي وليد صغيور اللي باغي حتى هو ندير معاه لي دوفوار و ليكيب كتغولونسيني باغي نجاوبها. دونك انا هاد الخدمه هادي التيلي ترافاي راه جاتني مجهده بزاف. ان اوتر اوسي كي مو دي تزادوا لي ريونيون، كنا كنساليو لي ريونيون مع الخمسه وليت كنبقى في لي ريونيون حتى ل10 ديال الليل. كلهم عندهم دي بوزيسيون ما امبورطونط. اي دو كو سامدي ماتان كنا غادي نخدموا، قال لي لا سمحي لي راه هو الوقيته اللي غنخدم مع غنقبط البنيته، حيت مراتي راه قبطاها النهار لا سيمين كلها هي، وهذا السبت هذا راه غادي خصني النوبه ديالي ان خصها حتى هي تقرا دير لي دوفوار ديالها. دونك جي تروفي تري سا ما بوكو انتربولي، يعني هذا الموضوع هذا قلت فريمون كلشي تغير، سا ايتي شامبولي لي زابيتود ديالنا، العادات ديالنا د الخدمه وفي الدار تبدلوا في هذا الشهر هذا، ومازال ان شاء الله غادي يكون عندهم واحد الطعم واحد اخر خلال شهر رمضان. داكشي علاش جاني مهم باننا نهضروا على هذا الموضوع هذا ديال القياده. قياده في خلال هذه الفتره، لانها في اون سيتوياسيون ديفيسيل دو كريز اونيك ou la personne déjà عندها واحد يعني un stress psychologique ماشي في لو طون نورمال. un leadership dans les temps on va dire temps normal plus ou moins ماشي بحال دابا. كيفاش انه ما بقاش هاد الوضعيه ولا هاد لاتيتود ديال القائد منحصره غير على المديرين.
غير اللي عنده ديريكت لو تيتر دو ديريكتور واللي عنده اون ايكيب كي جير. مي بالعكس كلشي غادي يولي قائد على صعيد الذاتي ديالو، على العائله ديالو. كيفاش غادي نتعامل مع ما بتيت فامي، مع وليداتي، مع مراتي، مع داك الناس اللي وراء الجدار. عندي معايا واحد لا كوميونيتي عايشين معايا في الدار، مسدودين مجموعين في الدار، ولكن عندي وحدين اخرين من وراء الجدار. دونك هذا هو الهدف ان شاء الله اللي غادي نشوفوه. Et qui m'a j'ai préparé juste quelques slides pour des supports aussi. Donc je suis pas très slide normalement, je suis beaucoup plus dans le jeu, dans les cas, on bouge beaucoup. Mais maintenant je me suis dit allez, on va essayer aussi نستافدوا من هاد التجربه معكم. alors الحمد لله aujourd'hui المغرب كما قلنا في خلال هذا الكونفينمون هذا وخلال هذا الحجر الصحي كان سبق على بزاف ديال الاصعده اللي غادي يخول بانه على جميع الاصعده بنديروا واحد القفزه نوعيه، لا كساسوا في لو سيستيم ايدوكاتيف اللي ولينا وصلنا لهذا لي زيتود ا ديستانس، لا بروكسيميتي اوسي. دونك ميم بحال كنشوفوا ديك التصويره ديال القايده اللي qui a fait beaucoup de buzz dans les réseaux sociaux, donc beaucoup plus de proximité avec les citoyens. يعني كان واحد عامل ديال القرب et ça va révolutionner nos pratiques. Une brève définition، يعني القائد هو شي واحد اللي الانسان اللي كي انسبيران، دونك كنديروا فيه الثقه، اللي فيه هو ديجا كاين il a confiance en lui-même et كيكون inspiring، يعني كيكون ملهم، qui réussit à fédérer, influencer, mener les autres vers une vision partagée. عنده واحد القدرة الإقناع، واحد القدرة بأنه غادي يجذب الآخرين ليه باش يحققوا واحد الهدف اللي هو مشترك. ان ليدر قائد كيكون il est reconnu، c'est-à-dire que كنكون معترفة بأن la communauté، je suis sa communauté، je reconnais que هاد la personne elle est charismatique، elle est mon leader et je veux la suivre. قائد كيكون عنده شجاعه، كتكون معروفه عليه بانه كيكون شجاع باش يتخذ القرارات، باش يزيد للقدام، لانه كتكون باينه ليه واحد لا فيزيون، يعني واحد الصوره واضحه باينه ليه اللي ما كتكونش باينه للاخرين بزاف. غادي نعطيكم الوغ كيفاش هذا الموضوع هذا غنهضروا على في صعيد العمل وفي صعيد لا بتيت فامي، العائله ديالي. كيكون عنده واحد الستيل متميز، وكيكون عنده اوسي واحد اون ديتيرميناسيون، يعني واحد الحزم، كيكون حازم. هاد لي كاليفيكاتيف، هاد المزايا هادو كنلقاوهم في الخدمه، وكنلقاوهم كذلك في البيت، الاب والام وحتى الابناء، واش حنايا اليوم بغينا نربيو واحد الجيل اللي كله هو غادي يكون ليدر، يعني كلنا قائد، اللي كلنا كنكون عندنا واحد الرؤيه واضحه، كنكونوا عارفين شنو بغينا، او لا غير غاديين و on suit le flux comme on dit. Donc aujourd'hui qu'est-ce qu'on veut faire après هذا le confinement؟ شنو بغينا نخرجوا من مورا هذا le confinement؟ واش بغينا نخرجوا منه باننا on a fait des devoirs, on a été confinés et enfermés، او لا بالعكس خرجنا منه بواحد الرؤيه، بواحد البرنامج، بواحد العلاقات اللي هي متوطده، لان اليوم سي اون اوكازيون اون نور باش الانسان انه يكون مجموع مع وليداته، مع الزوجه والزوج ديالو. hello حنان. donc quelle est la différence entre le leadership et le mentoring؟ donc الله يخليكم سولوني كم سا نواجب en même temps على الاسئله ديالكم. دونك كاين شي اسئله غنواجب عليها دابا وشي وحدين غنرجع ليها حتى من بعد لانها باقيه في السياق ديال الموضوع. alors un leader c'est pas un manager، donc le leader il a la capacité ديال la vision ديال l'inspiration، donc il va inspirer les gens، alors que le manager donc il va être beaucoup plus dans la gestion, dans la planification, dans des résultats. Le leader il est beaucoup plus dans l'engagement على la réalisation des résultats. كاينه هاد لا نوسيون d'engagement vis-à-vis d'un leader. je suis engagé، يعني انا كنكون متحفز، كنكون باغي نمشي مع هذاك القائد. يعني كذلك في البيت نقدر انني نكون كندير اطيع اوامر الاب ولا الام لانهم بابا وماما، حيت سي لو رول، وانا كنحترمهم وكنخاف منهم شويه، كنخاف. ولكن الا كانت عندي فيه داك كنشوف بابا وفي ماما دي ليدر، يعني القاده اللي كنتبعهم والمثل ديالي الاعلى كنبغي نتبعهم عن حب.
و vraiment كاين كتكون عندي ديك لا موتيفاسيون او فون ديالي باش كنتبع هذاك الشيء وكندير داك الشيء اللي قالوا لي. Le mentoring, un mentoring, le mentor, il va te montrer, le mentor qui يوريك شنو كدير، كيقول لك هذه اشنو غادي دير، كيعطيك واحد البرنامج كتبعه. لو ليدر لا، un leader il va être beaucoup plus غادي يخليك نتايا كاينه لا نوسيون ديال لوتونومي. et d'ailleurs كنهضروا بزاف لي ليدر سي كيكونوا دو تري تري بون كوتش. علاش؟ لانه كيمشي كيحفز فيك هذيك الرغبه اللي انت غتخليك كتعمل بوحدك. un leader il va t'inspirer et te motiver pour que tu puisses travailler en autonomie, alors que le mentor il te montre comment faire, donc il va te dire comment faire, alors que le leader il va développer la compétence pour que tu puisses toi trouver ta propre façon de faire. Alors, comment savoir déjà, est-ce que la personne a cette compétence de leadership? Si oui, comment la garder et dans ces conditions et en profiter pour aller de l'avant? Donc, Radin Chofou, donc on va voir les composantes, les principales composantes. Il y a la théorie. La théorie, donc, c'est-à-dire quand je dis la théorie, la science du management, comment elle le définit? Elle a défini au début qu'on a les trois piliers du leadership, la compétence, l'innovation et l'inspiration. يعني أنه شي واحد qui est compétent, il inspire et aussi il est modélisant. Maintenant, la science du management aussi, elle a évolué et aujourd'hui on parle de plusieurs indicateurs. غادي نشوفوا مثلا في le point l'imagerie, la vision. هاد لا فيزيون هادي يعني اشنو اتر ليدر. لو ليدر هو اللي كتكون عنده هذيك لا كاباسيتي، عنده القدره بانه كيشوف بعيد، كيشوف مثلا ان انفستيسمون بعيد، كيشوف واحد البروجي غادي يدفع عليه هذيك ليكيب ديالو باش غادي يمشيو ليه وغادي يخدموا عليهم. كذلك في لا فامي، دونك في لا فامي دونك عنده اون فيزيون كلير، دونك عارف بانه aujourd'hui je perds vos commentaires parce que متبعه aussi les questions ديالكم. عنده هاد لا كاباسيتي دو دير اوكي حنايا دابا كنعيشوا واحد الحاله ديال لو كونفينمون. شنو كما قلنا شنو بغينا نخرجوا مورا هاد لو كونفينمون، شهر ولا شهرين ديال الكونفينمون، شنو هو هاد الحاصل اللي بغيت نخرج مع الفرقه ديالي لي بارون اي لي زانفون. دونك سي اون ايكيب باش تماركي لي بوت غادي خصها تكون سودي ليكيب ديالها. c'est-à-dire je parle surtout de la petite famille. اذا شنو خص وليداتي باش يعيشوا هاد le moment هذا ils vont le vivre sereinement et ils vont en sortir avec quelque chose. je leur explique كنشرح لهم شنو هو هادشي اللي كنعيشوه، شنو هو الكونفينمون، شنو هو لو فيروس، شنو هو لامباكت على باردون. الوغ حنايا في الدار كيبدا شي واحد كيعطس ولا كيبدا كيكحف كنشدو فيه، دونك غادي يشدو فيا. الوغ كنشرحوا الوليدات ديالنا، ماشي غنقولوا لا صغار باقي ما كيعرفوش، لا صغار لا صافي راه سي بون راه هبط واحد القرار غادي نتحبسوا. نو اون فا اكسبليكي او زونفون علاش حنايا محبوسين، علاش، ونشرح لهم شنو هادي راه ماشي الحبس. نو سا سي اون ديسيزيون دو بروتيكسيون. حنا دابا اون سو بروتيج، يعني الحمايه، هذا قرار لحمايتنا باش تعتق لنا الفي ديالنا. et هادشي je l'explique et je le partage وكنهضر معاهم. je leur donne des moments de discussion. زعما s'il y avait quelque chose اللي غنخرجوا بها مزيانه في هاد الظروف هادي، هي هاد لي مومون دو كومونيكاسيون افيك شاك مون دو لا فامي، كان صغير ولا كان كبير، كنعطيو له واحد الفرصه بانه و il partage aussi les craintes والحاجات المزيانه. سي بيان بانهم يهضروا على les craintes ديالهم. ensuite donc je vais expliquer la charte du confinement. alors هاد la charte، هاد الميثاق هذا سورتو مع لي زونفون بحال ما درنا مع الناس ديال الخدمه. alors واحد السؤال ديال كومون جيري ا ديستانس. alors مع الناس ديال الخدمه on va réexpliquer la vision ديالنا. la vision et c'est important، ماشي la vision ماشي du ressort غير على المدير الكبير او لي غران لي مونبر ديال لو كوميكس. لا، chaque entité خاص تكون عندها
لا فيزيون ديالها صغارت ولا كبرت. هذاك المعلومات اللي عندي خصني نشاركهم مع الناس ديالي مع ليكيب ديالي. Et surtout دابا quand c'est du télétravail. Le télétravail il va انا الا كنت انا مسؤول على الناس ولا حتى مع الشاف ديالي حتى مع الشاف ديالي مسؤول اكثر. جو كري دي مومون عندي واحد السيده كنعمل لها لو كوتشين اي اون ا كونتيني نو سيونس ا ديستانس. لقيتها او بو دو دونك سيتي كنا عندنا الحصه لا دوزيام سيمين ديال لو كونفينمون اي اون سي روندو كونت كو ما شافت مجموعين كانت كتهضر غير مع كل واحد انديفيدوالمون ولكن هما كلهم الا قالت لي لا راه كنا كنتلاقاو تو لي ماردي ماتان دابا راه ما بقيناش في البيرو ما جاتنيش كيفاش نديرها ا ديستانس. اي لا elle a pris conscience de l'importance ديال هذيك لا رونكونتر مجموعين ودارتها. قالت لي افيكتيفمون راه ملي درتها راه حتى هما شكروني بزاف وسا كري لي ليان لانه كان كل واحد كيتعامل معايا انديفيدوالمون دابا عاود لقاو راسهم ليكيب elle s'est retrouvée. donc le travail à distance en tant que leader انايا مسؤول على الناس او حتى ممبر من ليكيب كان جو غارد هذاك لو ليان مع الناس اللي خدامين معايا. كنديروا دي كول كل نهار يعني كنتصلوا كل نهار وكنشرحوا مزيان شنو اللي غادي خصنا نديرو. اي اون كونت الحمد لله دابا كاينين هاد لي مويان تكنولوجيك كنديروا داك لي ريونيون دو جروب لي ريونيون انديفيدويل كلشي كيشوف شي لي عاد لي ديسكوسيون عاد لي زيكري. ماتنو غنردوا البال بانه راه يقدر يطلب منا العمل اكثر من ملي كان داكشي فاس فاس غير باش نكونوا واعيين لهاد الظرفيه هذه. اللي مهم هو انني ناخذها بعين الاعتبار. Alors, je perds les commentaires, du coup, d'où je suis là. Je peux savoir où je peux suivre un coaching course comme vous. Bah, nous avons une académie de coaching. Nous formons au coaching d'ailleurs. On fait des formations. D'ailleurs, les cours d'Iana, on les a maintenus. Donc, d'ailleurs, cet après-midi, quand on fait 3 heures de formation. Les dimanches après-midi parce qu'on a gardé la dynamique et on continue. Et le leadership du confinement est marqué par beaucoup d'humanisme. Oui, effectivement. Donc, القرب لأنه واخا ما كاينش فيزيكمون مع الناس ولكن أنا قريب منهم كنتصل بهم كنسول عليهم وكنحط لهم alors la vision et les objectifs ils sont de plus en plus clairs. يعني غادي خصني فريمون نشرح ونوضح ليهم شنو منتظر منهم و je vérifie ça va devenir beaucoup plus une relation de proximité pour savoir شنو كيفاش نسولهم comment ils sont comment ils vivent etc. aujourd'hui راه معنا الناس اللي خدامين par exemple j'accompagne des directeurs عندهم les équipes في l'Afrique. Donc يتصلوا بهم كيسولوهم des équipes اللي بقاو مثلا بقاو في l'Europe aussi. Donc il y a beaucoup de حالات كثيره حالات انسانيه وكل انسان وكل عنده الحالات ديالو ماشي الحال عنده الحالات لانه هو ومراته ووليداته والوالدين ديالو. Donc effectivement beaucoup de le côté humain il s'est révélé. Il s'est révélé. اهلا لاله خديجه. هذه beaucoup d'humanisme en tous les cas. رجعنا لا شارت. دونك هاد لا شارت كيما كنوثقوها مع الناس مع ليكيب فوالا حيت ونيطابلي بحال دابا مثلا غادي نتزادوا في شهر اخر ديال الكونفينمون سي لو مومون دو recadrer avec l'équipe de faire un point d'étape كيتسمى un point d'étape et recadrer faire un bilan ديال هاد لو موا هذا et de faire un point d'étape vers هاد لو موا هذا. donc partagez votre vision du mois prochain avec les équipes هذا اللي كتخدموا معاها. la même chose مع العائله. alors هاد لا شارت كان من الافضل سورتو مع الدراري الصغار انها تجدد كل يوم احد باش كتعطيهم en fait c'est important d'encadrer le temps باش ما توليش تحس اثنين بحال ثلاث بحال السبت بحال الحد بحال لا ريلاسيون. هذا مزيان ليكيليبر بسيكولوجيك يعني la stabilité et aussi de l'équilibre psychologique de l'individu. La relation dialogue مع le temps
انه يحس بانه كاين واحد النظام دو لاندي ا جودي، عندنا واحد النظام، والسبت والحد حتى هو عندنا واحد النظام. وهاد لاشارت هادي كنديروها مع الدراري ومع الزوج ومع الزوجه ومع الناس اللي كتب لنا اننا ندوزو هاد لا بيريود هادي معاهم. كلشي يسجلها وكنحطوها مثلا في الثلاجه، نصفها على الثلاجه ونحطوها في واحد البلاصه اللي باينه. هاد ملي كنقنن هاد لو كادر لا ريلاسيون، كنعمل لها ان كادر. دابور انا عارف فين غادي نوصل، دونك جو بارطاج هادشي اللي غادي نوصل ليه ان شاء الله فيغ لو 20 ماي، كيفاش غادي نكونوا كعائله متحدين اولا كفرقه. اي et justement, c'est Jamel qui a dit que le leadership n'est pas donné à tout le monde. Je dirais que le leadership est donné à ceux qui ont le pouvoir. Aujourd'hui, qu'est-ce que je veux? Est-ce que je veux me donner le pouvoir ou là je veux subir? Est-ce qu'il y a la notion de le pouvoir pour prendre une décision? Mais aujourd'hui, أنا هذاك الشيء اللي كندير مع عائلتي، مع الناس اللي كنخدم معاهم، j'ai le pouvoir. J'ai aujourd'hui le pouvoir. Qu'est-ce que je veux؟ وانا اش باغي؟ واش باغي ناخذ انا داك البوفوار اولا بغيت نخليه لشي حد اخر ولا للظروف، باغي نقول ils m'ont dit اولا ils m'ont fait. Aujourd'hui c'est l'occasion en or de prendre de nouvelles décisions. القائد عنده واحد لا كاباسيتي بعدا انه مزيان، سي لوكازيون باش انني نتموتيفا، جو في موتو موتيفي. انا كنوجد لكم انا اون كيستيون من في كل مرحله، بحال مثلا دابا نتومايا كومون فو موتيفي لي زيكيب ديالكم، كيفاش كتعملوا على تحفيز الناس اللي خدامين معكم ولا تحفيز افراد العائله بجوج. ولا يمكن لكم انكم تواجبوني على هذا السؤال هذا في لا بارتي ديال لو تشات. Donc voilà, comment vous motivez vos équipes pendant cette période? Comment vous motivez les membres de votre famille pendant cette période? Donc هذه هي la question ديال هاد la qualité الثانية. Alors qu'on a un leader, il a une vision et il motive. Donc, et vous, comment vous le faites? Donc un leader, il va motiver. Le leader, il motive, donc il canalise l'énergie. بحال مثلا دابا نعطي مثال الوليدات عندنا تبارك الله اللي سورتو اللي عنده لي زونفون ناشطين اون بازاج اي تو بلان الحيويه وهذا وكيتحركوا وباغيين يديروا لي زاكتيفيتي اي تو. الغالب الله لابارتمون صغير ما عنديش فين غادي يتحركوا ليا داك الجهد كامل. كيسكو جو في بور كاناليزي لور انرجي اي لي موتيفي، ما يبقاوش غير ما عجبنيش الحال ولا انا بغيت نخرج. كومون جو في كونكريتمون شنو هما الحلول اللي غادي ندير هنا كنقولوا كاين واحد لو مايند سيت اللي غادي نديرو في مخي. واش انايا بغيت نتاخذ واحد العقليه ديال انني جو في ديريجي القائد بلوتو، دونك جو في موتيفي هاد ليكيب ديالي اللي هي وليداتي وراجلي ومراتي. اون فا سو موتيفي وغادي نديرو اليد في اليد، اون فا سو رومونتي المورال اي سو تشالنجي كيما قلنا 2 3 4 الخميس الجمعه والسبت والحد نديرو برنامج واحد اخر. كل نهار ندير واحد البرنامج اللي يكون مختلف باش نخليو هذاك لا موتيفاسيون ديالنا مجموعين. Est-ce que le manager suit une formation au leadership ou non? Oui, normalement. Oui. Normalement, il y a des modules spécifiques de leadership. Alors, مزيان هذا السؤال هذا لأنه le leadership. Alors déjà, moi, j'avais écrit pas mal d'articles sur ça. Alors, à la fin de la présentation, on a comme le lien de le blog, le site. Le leadership, des études qui ont été faites depuis maintenant plus de 60 ans entre les États-Unis, l'Europe et l'Asie, et qui ont prouvé que à 50% c'est inné. Seulement 50%. Seulement. Parce que quand واحد الفكرة اللي سائدة كيقول لك لا القيادة معطيه كتكون موروثه ولا دي زافليجين. تسمحوا لي غادي نشرب شويه د الماء باسكو جو كومونس ان بو لا باردون. لي زيبوتيز كانت تقول لك القياده كتكون موروثه في لي جين، وهادو كلهم عائلتهم ناجحين وواصلين و ils sont des leaders. Non, c'est juste à 50% c'est inné. 50% الاخرى كلها كتجي كتعلم. C'est des compétences.
compétences يعني مهارات غادي نتعلموها. كنتعلموا اليوم كيفاش ندير اون فيزيون على صعيد الشركه ولا على حتى صعيد الحياه العاديه، كيفاش ندير واحد الفيزيون اللي غادي نخدم فيها على لا كارير ديالي، على ليفولوسيون ديال العائله ديالي، على لي سي دي باليي، سي دي باليي يعني مراحل، على مراحل الحياه ديالي. فوالا لو مو هذا اللي تنقلب عليه كما تنقلب عليها بالعربيه. هادشي كيتعلم. لا موتيفاسيون كومون موتيفي لي جون حتى هي كتعلم. هي كاين شي ناس اللي كي سون دون لا ريلاسيون سي اني، مي il y a beaucoup ça prend. Le commercial aujourd'hui, juste entre parenthèses غنديرها لانني كنت كان Euh, est-ce que on est toujours en direct parce que بحال جاب لي انه شي حاجه حبسات. Bon. Vous m'entendez? شكون اللي يقدر يقول لي اوكي parce que j'ai l'impression que ça s'est arrêté. Alors, oui, je pense que j'ai répondu à la question de est-ce que c'est inné ou là. Donc c'est juste à 50% tous les autres ال 50% كنتعلموا المهارات. كما شفنا دابا شفنا لا فيزيون، شفنا لا موتيفاسيون، بقات لنا les autres points. Et j'attends aussi les réponses d'Elcom. Comment vous motivez les équipes et les membres de la famille. Ok. L'intelligence émotionnelle. Donc l'intelligence émotionnelle, ça c'est un point, alors, d'ailleurs c'est récent, c'est que depuis 94 qu'on commence à parler d'intelligence émotionnelle. هذه حتى هي كنتعلموها. دونك الانتيليجنس ايموشنيل عندنا فيها هاد لي 5 باليي، دونك الاعمده الخمسه. فيها لا كونسيونس دو سوا يعني الوعي بالذات، لا ميتريز دو سوا، موتيفاسيون ايموشنيل، لومباتي كيفاش كندير بلاصتي المكان الاخر، ولابتيتود سوسيال. دونك هاد لو troisième point alors qu'on a vision, motivation et intelligence émotionnelle. Ça aussi ça s'apprend. La maîtrise de soi aujourd'hui, d'ailleurs كنعملوا واحد كاين tout un questionnaire et aussi des tests de personnalité qui يقولوا لنا est-ce que merci Sarah, coucou de Tanger, ça fait plaisir de t'avoir parmi nous. Quel est mon degré ou mon taux d'intelligence émotionnelle. Et c'est quelque chose اللي كنخدموا عليها. لا ميتريز دو سوا كيكون عندنا مثلا كيكون انسان كيقول لك انا كنتعصب، انا عندي هذا جو مينير فيت اي سي با بون بور موا بور لي زيكيب اولا في الدار حتى هي. دونك هادو كنخدموا معاهم سورتو في الدار. Alors je vais m'arrêter sur ce point là. Aujourd'hui اتضح بانه à travers le monde entier، à travers العالم كله، هو مع هذا الكونفينمون طلعوا degré ديال les violences في الدار contre les épouses et les époux et les enfants aussi. لانه الناس كانت مولفه انها كتخبى في الزنقه، موجودي كتخبى في الزنقه، لانه الانسان اللي كيجلس في القهوه حتى العشرة د الليل وكيجي باش يلقى الدراري ناعسين، اولا كتحط الدراري قدام التلفازه باش كتهنى منهم. دابا ما بقاش كلشي في الدار، والقرايه في الدار، والخدمه في الدار، والتلفازه راه كلشي بغى يشوف ان بروغرام. دونك هاد الانتيليجنس ايموشنيل مهمه بزاف باش الانسان يقدر يتعايش بواحد بكيتود، يعني بواحد الهناء. انا كيدوز 24 اور اولا كيدوز دابا شهرين، واش بغى يدوزها في الهناء اولا في الصداع وفي النقير، واش بغى يخرج واحد لا غولاسيون ايبانوي اولا بغى يخرج منها بشي طونسيون طالعه وبالملحه والسكر ولي تاكيكاردي. دونك aujourd'hui دابا
aujourd'hui هذا في الدار في الخدمه حتى هي في الخدمه بغينا l'intérêt du travail il faut que ça avance que je vais me mettre à la place de l'autre واحد النقطه اللي هي مهمه الا عندي لي زيكيب ديالي الناس اللي كتخدم معايا هذيك النقطه ديال لومباتي مهمه لومباتي هي هذيك لا كاباسيتي ا سو ميتر على بلاص دو لوتر يعني هذيك القدره بانني هي تتخذ لاخيك عذرا تنقولوا تتخذ له 70 ولا واحد 70 عذرا وان لم تجد له عذرا فلعل له عذرا لم تعرفه اي دوكو الناس اللي خدامين معايا راه الله يحسن العوان على لي كونديسيون اللي كاينين راه يا دي جون qui sont confinés dans des villes il y a d'autres dans de grands appartements il y a des gens qui sont confinés dans une pièce dans deux pièces الله يحسن العوان il y a des gens qui sont confinés avec des moyens il y a des gens qui sont confinés sans moyens لذلك ملي تكون عندي واحد الفرقه هذه هي الاهميه ديال انني ندير بلاصتي في بلاصتهم وداكشي علاش مهم بانني ندير واحد التواصل ونسولهم ونشوف اشنو الاحوال ديالهم هنا راه مهمه هاد النقطه هادي باش نكسب الناس وباش هما يتحفزوا هادي ديال لانتيليجونس ايموشنيل لانتيليجونس ايموشنيل شنو هي جو مي ميتريز اولا بعدا كنعرف راسي جو مي ميتريز جو مو كونترول الا كان شي غضب او الا كانت شي ايموشن مجهده كنحبسها وكنهضر مع راساتي هذا كنحيد الغضب اللي عندي وكنتواصل مع الناس كندير العلاقه ديالي مع الاخر جو مو موتيف لا موتيفاسيون مهمه se motiver les autres aussi وهاد لا كومبيتونس سوسيال لومباتي اي لا كومبيتونس سوسيال لو بلوز امبورطون المهم هو اننا نوجدوا واحد الحلول ونزيدوا للقدام ماشي اون بلوك dire bloquer ne fait pas avancer la chose c'est vraiment pas le temps انني نوقف البيضه في الطاس comme on dit mais c'est vraiment le temps de faire avancer les choses et de fermer les yeux sur beaucoup de choses حتى في الدار الانتيليجونس ايموشنيل ماشي هي الا تعصبت نلوح هذاك العصب ديالي على راجلي ولا على مراتي ولا على ولادي الا تعصبت راه مشكلتي مع راساتي الا ما لقيت ما ندير نمشي نسد عليا في الحمام ولا جو برون اون دوش ما لقيتش شي حاجه نتوضى دايوغ راه الغضب كيتطفى وتتوضى وكتصلي ما لقيت ما ندير نمشي ندوش ولا هذا وندوز ساعه اخرى الغضب راه شي حاجه اللي عندي انا لداخل مع راساتي لا كولير اي كونتر سوا d'abord avant qu'elle ne soit contre l'autre و ça sert à rien انني نلوح على الاخرين راه مازال عندك معاهم شهر اخر دونك من الاحسن انه هذا الشهر هذا يدوز دون لا جوا لا بون هومور ورمضان جاي يعني ما كاينش السكر ما كاينش لو غران اي هذا الشيء اللي ما كيكونش لي نورون سون طوندو دونك واش انا بغيت نتهلا في راساتي اولا بغيت نزيد عليا لا كولير les réunions à partir de 20h et le soir et les samedis. Parler avec les managers, نتكلموا مع les managers ومع الناس الخدمة. Faire une pause et demander, vous avez le droit de demander la pause. Demandez exactement et partager avec le stress اللي عندكم. Aujourd'hui, on se rend compte que الناس خايفة, الناس عندها تساؤلات, الناس تبدل عليها لو ريتم دو ترافاي اي دوكو غاديين هادو واحد المجموعه ديال الناس اللي حيت كاين اللي كيبقى خدام حتى ل 10 12 الليل وكاين اللي ما عندوش الخدمه وكيقنط كيقول لك قنط وليت كناكل وليت كنتفرج في لي سيري وكاين اللي دقوا العصاو يا دو تو حنايا عندنا واحد لوبيراسيون دو كوتشين سوليدير دونك كندير واحد لو كوتشين بينيفول غراتوي الناس اللي محتاجين واللي عندهم ازمه on voit de tout كاين كلشي داكشي علاش واش دابا حنا بغينا نكونوا دي ليدر في حياتنا اليوميه مع راسنا بعدا راه اتر ليدر سي افيك سوا دابور سي افيك سوا كيسكو جو فو فير دو مو واش هاد لو كور ديالي وهاد العقليه ديالي بغيت نحسنها ونزيد بها للقدام اولا جو فو سوبير هاد لو كور هذا بحال هذاك ديال البوكس غادي نبقاو نعطيه في لي زيموسيون نعطيه في لا كولير ونعطيه في لانكومبريونسيون نعطيه في جو لو مالتريت qu'est-ce que je veux faire de ça donc il حسيت براسي عندي لا شارج دو طرافاي كبيره جو لو بارطاج مع لو ماناجر حتى هو باش نهضروا pour trouver parce que il y a travailler peut-être كيضيع الوقت في des incompréhensions peut-être كيضيع الوقت
des choses اللي انت ما حددتش معاك l'objectif الخدمه ني با سمارت كو ما كانش ان فيدباك بور كونفيرمي sur quoi vous voulez travailler بزاف ديال لي زيكيب لقاو راسهم كيبقاو خدامين نو ميم با فيريفي لا دوموند ديال لو ماناجر. Merci pour vos conseils, merci beaucoup. Des femmes ou des hommes vivent seuls. Oui, il y a aussi des gens qui sont confinés seuls. أنا في نطاق هاد الحملة اللي درنا ديال لو كوتشين سوليدير j'ai eu l'occasion de coacher واحد طبيبة. Elle est jeune, elle a décidé de se confiner seule لأنها كتمشي من الخدمة وكتجي للدار ما تقدرش تشوف والديها sa petite fille, sa petite famille et tout parce que خافت عليهم. كاينين المعاناة كاينين المعاناة سمحوا لي باردون كاينين المعاناة فريمون هاد ليكسبيريونس هادي كتعلمنا بزاف ديال الامور فريمون وقفه مع الذات وقفه مع العائله وقفه مع العمل اي هاد لا بور ما كاين لاش تكون لانها ملي كتزيد لا بور سي اون ايموسيون نيجاتيف اي كاستراتريس سورتو كاستراتريس يعني كتحيد لي ديك لا كاباسيتي ديال لاكسيون نفكروا مزيان نديروا هادي الا كان هادي غير الفرصه انه من اليوم من هاد لو رونديفو هذا اللي خدينا مع قاري في داري انني نقرر بانني جو في ريفوار ما فيزيون دي شوز نعاود نشوف الرؤيه ديالي وديال الناس اللي معايا في الخدمه والناس اللي معايا في العائله ديالي وفين باغيين نزيدوا غادي نكون باننا كسبنا شي حاجه اللي يزيد بنا لقدام ان شاء الله. دونك troisième on a vision motivation donc le leader est une personne aussi qui a cette compétence donc qui a une vision qui arrive à mettre en place une vision qui motive qui a aussi la compétence d'intelligence émotionnelle et qui est créatif. سؤال لكم كيفاش comment vous avez innové pendant cette crise comment vous avez innové لا في الدار لا في الخدمه comment vous avez innové pendant cette crise donc les leaders غادي نرجعوا les leaders ils ont had la capacité بحال الحمد لله انا مش trouve que notre pays الحمد لله s'en sort très très bien في هاد الازمه هادي لقينا شحال ديال لي بروجي ديال لي جون كيخرجوا des innovations le week-end dernier انا كنت coach mentor في le projet اللي دار la faculté ديال l'OCP l'université محمد VI ديال l'OCP ديال l'OCP et درنا le hackathon ديال الكوفيد et du coup les projets اللي كانوا extraordinaires pour les seniors pour les jeunes pour la connectivité pour la guérison pour la santé c'est énorme qui aurait pu que l'on زعما في هاد لا كريز هادي غادي نخرجوا بهاد الطاقات وبهاد الافكار الجديده دونك ان ليدر il va innover de manière très simple في الدار غادي نرجع تيغ عندك داكشي اللي عندك انا بوتيت كو جو بارطاجي كيلكو شوز اللي انا درتها نتوما اللي عندكم شي حاجه اخرى قولوها لنا لانه بور سونغيشير انا كنتعلموا من بعضياتنا هذا وقت كنتعلموا من بعضياتنا. C'est la décoration de la maison. Moi, j'habite un petit appartement. On est 3. Et qu'est-ce qu'on a fait au bout de, je pense, au bout de 3 semaines, de 4 semaines, on a changé la décoration. Pardon. Donc, on a innové et خرجنا هذاك الشيء اللي عندنا خرجنا منه décorateur. On a isolé les pièces et bien sûr la cuisine, des petites choses هكا كل ساعة كنبدلو. Et la terrasse donc j'ai découvert السطح ديالنا ولات كيعجبني زوين كنديرو فيه الرياضه كنمشيو نتهواو فيه et tout et donc c'est des petites choses mais qui ont changé الحمد لله le quotidien كنديرو des moments ديال الضحك بيناتنا et bien sûr في الخدمه par rapport au travail, donc on a proposé de nouvelles offres à nos clients. Alhamdoulilah, donc ça va. Donc il y a des choses qui ont pris, des choses qui n'ont pas pris, et c'est ok. Donc c'était de nouvelles formules mais les clients. Alhamdoulilah, ça va. Alors Hicham, coucou Hicham. Alors dans ce sens, j'ai commencé à organiser chaque fin de semaine un café virtuel. Oh sympa.
Avec toute l'équipe, le concept est simple. C'est l'occasion pour parler de façon informelle avec tous et de leur demander de partager leur part. Bravo Hicham, c'est très sympa. Donc un café avec les membres de l'équipe chaque fin de semaine. Bravo. Jamel, alors Jamel, qu'est-ce qu'on a sabar? Bien sûr, sabar. Sabar avec la gratitude. Sabar مع الحمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لأنه الفرق بين أنني صابر على شي حاجة كو جو سوبي وشي حاجة اللي كنشوف فيها الخير. لذلك تجديد النية دائما كيكون مزيان. تجديد النية فيه الأجر ولكن فيه حتى واحد البلسم فيه فريمون ان ديميلور psychologique. C'est ça la beauté. La beauté de ملي كتكون عندك فريمون كتقول الحمد لله كناخد الاجر بونus مع سيدي ربي mais en même temps je me fais du bien parce que ça va être c'est parce que la gratitude c'est une émotion c'est-à-dire que c'est très fort ما كنبقاش ايه وحنا وهذا ولا يصوب mais بالعكس الحمد لله الحمد لله que nous avons هاد les moyens qu'on arrive à suivre الاخ رضوان والناس ديال توتاك عملوا لنا هاد ليسباس هذاك on arrive à échanger qu'on apprend de nous من بعضياتنا donc voilà merci beaucoup. Oui, la créativité est devenue primordiale maintenant pour éviter d'être étouffé par la routine et le lâcher prise. Alors, effectivement, alors, الحمد لله على هاد لا روتين الحمد لله الانسان باقي عايش وبصحته وبعافيته ولقينا مع نديروا لا روتين يعني كاينين اللي حاصلين بوحدهم كاينين اللي حاصلين ما عندهمش ما ياكلوا ما يشربوا qui sont dans des conditions défavorables الحمد لله et vraiment اللي الانسان باش يتجاوز هاد الشيء ويزيد لقدام تدير يترفع على على البيزكس على هاد الشيء ديال كيما كنقولوا حنا ديال هاد تو سكي فيزيولوجيك الماكله والشراب وديك الشيء ونزيدوا واحد الدرجه اللي هي شويه اسمى وارقى باش حتى الروح ديالنا تغدى هنا سي سا لو فولي سبيريتوال كيكون مهم وكيغدينا اكثر علاش لانه كيهزنا كيرفعنا الا نشوفوا لا بيراميد دو ماسلو دونك سي فري كو هاد لا كريز elle nous a remis face aux besoins physiologiques لانه الناس بدات تخاف ولا تتقدا ولا تخاف تسالى لها الماكله اي تو مي مي سيلفي يعني الانسان انه يرتقي في هذاك السلم ديال الاحتياجيات ويقنع الحمد لله كاين رمضان دونك هذا رمضان هذا نحاولوا ندوزوه فريمون في الصوم وفي قلة الماكله ويكون واحد الرقي روحاني ان شاء الله باش تكون واحد الاستفاده الخلايا ديالنا كلها تستافد وتجدد ان شاء الله من بعد هاد الفرصه هذه. Je rappelle, alors j'ai appris pas mal de recettes super. Oui, des recettes et aussi j'ai appris donc j'habite mieux mon domicile et mon corps dans la joie. J'ai transformé mon salon en salle de sport. Bravo عليك رشيدة. وعسى أن تكرهوا شيئا هو خير effectivement. Conviction, nous pouvons sortir de la crise des choses. Je rééduque ma mère qui soude un... Ah, bravo Rachida. الله يتقبل. Bravo. الله يتقبل لك هذا الأجر. عبد الحميد coucou Marrakech oui l'autre cours de Qadi Iyad oui c'est vrai intelligence merci beaucoup مرحبا ça me fait plaisir de vous retrouver great on peut passer peut-être سؤال آخر نسولكم سؤال آخر créativité donc j'ai adoré la photo Adi où le papa avec sa petite fille fait la cuisine qui sont en train donc de travailler la cuisine les exigences être à distance dans une pendant la période هذه ne veut pas dire qu'un leader n'est pas exigeant كنتفهم الناس جو لي موتيف كنحفزهم و je me mets à leur place ok mais ça ne veut pas dire que l'exigence كتلقى لاننا كيخصنا نتقنوا في العمل ديالنا كاين الاتقان كيفاش غنخرجوا فريمون ناجحين من هاد لا بيريود هادي c'est en fixant les objectifs qui sont clairs pour faire évoluer tirer le meilleur l'équipe ديالنا مثلا الوليدات نعملوا لهم لوبجيكتيف ديالهم باش يخرجوا بواحد يخرجوا الهدف مورا هاد لا بيريود هادي et donc نتومايا شنو هما les exigences actuelles ديالكم quelles sont vos exigences actuelles qu'est-ce que vous exigez de vos enfants et de vos équipes
شنو هما لي زيكزيجونس يعني شنو اللي كتطلبوا من الناس ومن الوليدات ديالكم شنو كتطلبوا منهم شنو هما لي زيكزيجونس اللي درتو ليهم شنو هما الاهداف اللي حطيتو لهم شنو هما لي زوبجيكتيف moi j'aime bien la notion d'objectif elle كتخلينا une clarté pour avancer. Jusqu'à quel niveau et avec quelle pratique peut-on vraiment devenir leader? Alors, je vais partager avec vous, en fait, la littérature. Moi, j'aime bien le كاتب هذا سميتو سيمون سينيك كتب على leadership. هذا le côté anglo-saxon. Mais نشوفوا السيرة النبوية والصحابة فيهم de très très bons exemples. En fait, moi, je fais bien les liens. شنو نقدروا نستافدوا من des comportements اللي يزيدوا بينا القدام et surtout comment travailler nos croyances انا اللي بغينا نخدموا لي براتيك غندير ان فري طرافاي على الذات ديالي كيفاش غنخدم على الذات ديالي نخدم على هذوك لي كرويانس اللي درتني المعتقدات اللي انا عايش فيهم ودوزت حياتي معاهم حياتي وانا مقيد هكا محبوس شاد راسي alors que je peux et je suis j'ai la capacité de devenir un leader déjà de ma vie de moi de mon corps de mes pensées الافكار ديالي كيفاش نتحرر منهم ونزيد بهم القدام ونبني بهم شي حاجه اللي هي مزيانه être dans la production un leader il est dans la production il n'est pas dans la consommation il va construire كيفاش نوليو ناس وشعب اللي كي برودوي كيدير الافكار كينتج ماشي غير كيستهلك vraiment si je veux me mettre dans le chemin du leadership c'est comment je vais devenir productif. Alors, l'exigence qu'ils deviennent responsables et puissent se prendre en charge. Merci beaucoup, Rachida. Alors, je veux que... واحد النقطة اللي هي مهمة. Je veux que mes enfants deviennent responsables. Ou mes équipes. Ou le leader, il est modélisant. C'est un modèle. يعني كيعطينا هو المثل. Leading by example. هذا هو الموديل يعني بغيتهم يكونوا متحفزين كنكون انا متحفز كنبدا بكري الخدمه ديالي جو مو كونيكت جو سوي كونيكتي ماشي راه حنا خدامين في الدار ولا صافي ناعس حتى لشي شويه عاد شي غادي نبدا نصيفط لا جو مو كونيكت في الوقت دايرين اوقات العمل لي غينيون كنحترمهم كندير الخدمه ديالي لي زونفون كذلك حتى هما في الدار هما خدامين وانا خدام اي اون ديسكوت جو ديسكوت مع لادولت فيهم يعني كون جو دي ادولت واخا ولدي عنده 5 سنين ولا 6 سنين ولكن كنتعامل معاه كانه ادولت كنحملو المسؤوليه ديالو كنحملو المسؤوليه واش انا مسؤوليه واحد الحاجه اللي هي مهمه راه ماشي حد دراري صغير عنده 5 سنين راه ما غاديش يعرف يدير ساباغ يجمع فراشو اللي دارو اللي فراشو واخا يدير له غير ها سميتو كون مون بول واخا يدير لك غير هكا تري بيان برافو ولدي برافو tu as rangé ta chambre وجمعتي ودرتي دار هذاك ونخليه هكاك سي تري بيان هو اللي جمعو غادي نخليه ليه جي با بوزون يكون داكشي مستف مقاد هذا كيف ما كنديرو انايا خليه هو يتحمل مسؤوليته وليد وبنيته ديال 5 سنين راه قادرين يجمعوا هذاك الشيء ديالهم اللعب ديالهم وداك الشيء ديالهم ولكن كيتعلم بانه ولا مسؤول وكان علاش غادي انا نوصلوا لهكا لاننا نسينا درنا في الاولى شخط كاينه ان شخط كلنا مسؤول كلنا مسؤول لو بابا كذلك لا ماما الاخرين كل واحد كيقولوا عندنا واحد سي ان كونطرا اللي بيناتنا هذه عقده كل واحد فينا ملتزم بشي حاجه كل واحد كيكون ملتزم فينا سا سو كونستروي كل شيء العلاقه وليدرشيب يبا ان ليدر كيوصلك شويه بشويه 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 حتى كتلقى راسك وكتمشي مي سي دو كوتيديان. Oui, les objectifs sont très court-termistes, surtout par exemple ces semaines weekly, مع les enfants, c'est la semaine, مع les équipes, bien sûr, على حسب les échéances اللي عندكم كاين اللي كيتعمل معاه un point même quotidien, على حسب l'avancement, على حسب la maturité des équipes en fait. La maturité des équipes وبحال مع في العائله لان وليد عنده 5 سنين ماشي بحال ان جون تبارك الله عنده 16 ولا ان بري ادوليسون كي 10 ولا 11 كل واحد كتعامل معاه بواحد الطريقه فوالا ترانا
En faisant, en lisant, faire des ateliers de cuisine. Des ateliers de cuisine, oui. Personnellement, moi, ça faisait une éternité que je ne suis msemen. Donc, j'étais très heureuse. Je msemen. Mais en plus, je me suis rendu compte que ما عنديش دقيق رطب باش نخلطهم. Donc, c'était un challenge. Donc, درتهم بدقيق. جو شوية قاصحين. Mais bon, في les courses المهجير ناخذوا شوية ديال دقيق رطب باش فريمون j'en étais très toute contente تشهيتهم وانا درتهم. وليو ما نمشي نتسنى تناخذهم. Vraiment, cuisiner, c'est trop sympa. Mais alhamdoulilah. En plus, c'est physique, c'est manuel, c'est thérapeutique. Manager avec esprit d'équipe, nous sommes une équipe. Alors, la question d'elle, c'est du quotidien, c'est du weekly. Oui, parce que vous êtes en mode vraiment agile. Vraiment, le concept de l'agilité, هو دابا. لأنه كما كنقولوا le concept de l'agilité c'est construire l'avion pendant le vol. Et du coup, مع les équipes à distance, كتقرروا شي حاجة mais en attendant أنه يتوصلوا ليها داكشي, donc ça peut changer. Donc هاد la notion de la proactivité et l'agilité هي دابا. C'est vraiment دابا, c'est le meilleur exemple. En fait, هاد المرحلة اللي حنا كندوزو منها, pour moi, c'est vraiment l'occasion idéale de vivre les grands concepts que nous avons vus dans les livres, en tous les cas de management et de coaching. On les vit. على الصعيد ديالنا حنايا ما بقاتش هذاك الشيء غير لي ملتي ناسيونال ولي غران جروب اي تو, ولكن حتى على صعيد الفرد وعلى صعيد لا بتيت فامي لا بتيت سيلول ديال لا سوسيتي ولينا كنعيشوا لي غران كونسيبت. On vit vraiment ce que c'est l'agilité, la proactivité, la résilience. انك كتحاول كترضى وكتقبل بهذاك الشيء اللي كتعيشو. سي aujourd'hui maintenant assumer les risques et améliorer. Donc un leader كيتحمل المسؤوليه وكيبقى في واحد l'amélioration continue. Donc il a هذاك le courage, il est courageux pour assumer ses risques, كيتحمل مسؤوليته. وكذلك مع العائله ديالنا ومع الوليدات ديالنا on est modélisant aussi, on est courageux pour dire يا بنتي ولا يا ولدي غلطت خطأت اسمح لي, هذا كان قرار ماشي صائب. علاش؟ لانه كاين لو كوراج بور بروند دي ديسيزيون بانت لينا حنا شي حاجه سوفون كتنجح بعض المرات ما كتنجحش. دونك ملي ما كتنجحش كتكون عندنا لوميليتي اننا نعترفوا العائله ديالنا وحتى لي زيكيب ديالنا, حتى لي زيكيب الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك كنعترفوا. On assume un leader, on a dit, il a confiance en lui. Elle, une femme aussi, elle a confiance en elle. Et c'est cette confiance qui leur permet d'assumer les manquements, d'assumer les résultats كما كانوا. وكيحفزوا ليكيب ملي كيكون شي نجاح, هو النجاح ديال الكل, كيكون واحد التحفيز جماعي. Alors, l'électronique, par rapport à l'électronique, oui, devenu une possession. Et c'est pour ça que خصنا نخرجوا هاد الحظر ولا من هاد لا سيتوياسيون ديال دابا, اننا نستعملوا مثلا هاد الشيء ديال تو سكي نوفيل تكنولوجي الاستعمال الحسن. نستعملوه بور برودوير, نستعملوه ماشي غير باش نشوف شي حاجه اللي ما عندهاش قيمه, نستعملوه باش نتعلموا, بور بروغرامي, بور فورمي, pour échanger sur des choses qui sont apprenantes. نتعلموا برودوير. راه الا ولينا حنا الامه ديال نتعلموا, حنا راه امه اقرا, نقراو وي اون برودوي, راه غتكون قفزه نوعيه. وهذا ما كفانا الاستهلاك العشوائي ومضيعه الوقت, ما فريمون كفانا. زعما لنقم بانفسنا للتغيير البناء. اهلا لاله توريه الغزاله. Établir un contrat de service avec nos enfants, c'est excellent. Aussi bien pour nos enfants que parents, pour nos enfants qui vont être proactifs et leaders tout en les motivant. Merci de barkallah alik lalla Touria. Voilà, c'est très très bien. Nous avons passé سويعة ديالنا, ما سخيتش بكم, بارك الله عليكم. جو رابيل لو ليان ديال الا كتعرفوا الناس اللي في الحاجه ومحتاجين اللي يسمعهم. Donc nous offrons des sessions de coaching aux personnes démunies, défavorisées, qui sont sur le front, اللي محتاجين vraiment. Une équipe de thérapeutes et de coachs
qui les accompagne. ها le lien هنايا كيكون. Et sinon, il y a d'autres articles qui sont sur le lien. هذا Coach Lab Academy, donc c'est le site web ديالنا فيه des articles على le leadership féminin ou le leadership en général. Et voilà, et notre page Facebook هي هذه. Ce fut un plaisir d'être parmi vous. الله عليكم. J'ai adoré les commentaires. الا نسيت شي حاجه تقدروا تعاودوا هذا تسولوني. دونك راه عندكم دابا الاسم ديالي، دونك سي جيهان لبيب. اي عندكم aussi le site web. و ce fut vraiment un plaisir, une très belle communauté. تبارك الله عليكم. انا السي رضوان عزيز عليا وكنفتخر به وبداكشي اللي كيعمل، والاخوان والاخوات حتى هما اللي في الجروب غزالين. دونك الحمد لله. et j'espère que ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو بفرصه قادمه وعواشر مباركه بالصحه والعافيه. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. باي باي.